حمزة واحد الطيار من نوع خاص، جا لهذا الميدان وعنده واحد الرغبة وعنده واحد الحب لهذا الميدان، وغادي يكون ان شاء الله طيار من نوع مستوى رفيع جدا. في انسان منضبط ومؤدب، بالرغم انه عنده ديك الشهرة، ولكن انسان متواضع جدا وعنده مستقبل زاهر ان شاء الله في هذا الميدان. انا كنامن ان الدنيا هي هذه الدنيا، خاصك تحقق فيها جميع الاحلام اللي باغي تحقق. وصراحة الحمد لله اليوم كنحس بواحد الافتخار كبير، كل نهار من كنجي هنا كنحس بالفرحه وكنحس بانني ندير داكشي اللي كنحلم به، احساس لا يوصف، شعور افتخار الحمد لله. وحنا راه كنخدموا كنتقاتلوا كنديروا ديما شي حاجة زوينة على قبل باش نفرحوا الوالدين ديالنا ونفرحوا العائلة ديالنا، نتمنى ديما يكونوا مفتخرين بيا. اول vol اللي درت زعما حسيت au même temps الفرحة au même temps البكيه au même temps ما فهمتي، ما قدرتش نصوروا لكم، mais كان احساس الحمد لله اكثر من رائع. واحد صيفط لي قال لي قول لي شنو الاحساس ديالك ملي كتمشي تخطب شي وحده وما كتبغيش، عاد دير خطب les pilotes وما بغيتش.